السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد صباح الجميع بكندا، ويسعد مسا الجميع، آه، أحبائنا وأشقائنا كل مكان. آه، أكيد عندكم مسا وعنا الصبح. يعني عنا هلا الساعة 10 صباحا، عندكم تفرق شي 7 ساعات، يعني تقريبا عندكم شي الساعة 5 مساء. فيسعد كل أوقاتكم جميعا. تحياتي لجميع متابعين قناتكم. شكرا على المتابعات، وبحب أشكركم. قناتكم اليوم صارت 1000 متابع. ربي يسعدكم جميع ويكتر خيركم ويجزيكم الخير. إن شاء الله ما بنشوف حدا منكم مريض أو محتاج إشي وما عنده. آه، في بعض الشباب عم تسألني عن تكلفة المعيشة هون في كندا. إنه حبيت أحكي بهالموضوع هذا لأنه يمكن مالي حكي أو حكيه بفيديوهاتي بس سابقا. تكلفة هون، الكلفة المعيشة هون بكندا، أغلبية العالم بتقول لك كلفتها غالية. نعم، هي غالية. كلفة المعيشة هون بكندا غالية جدا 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 بالنسبة لباقي الدول. يعني مثل بغير دولة فيك، مثلا بالبلاد العربية فيك تشتري مثلا كيلو بندورة دولار. هون البندوراي بدولار، كيلو البندورة ب4 5 دولار، ويمكن يوصل أيام ل6 دولار كيلو البندورة. آه، الخيارة مثلا عنا هون بدولارين. بالبلاد العربية بدولارين بتشتري شنطاي كبيرة 25 كيلو. هون عندنا الكيلو الخيارة بدولار، مو الكيلو الخيار، الكيلو الخيارة الوحدة بتجي طويلة. ومي خيارة نحن بنقول لها قطة أو مقتة حسب كل واحد شلون بيسميها ببلده. ايه، فكلفة معيشة هون بكندا كتير كتير مرتفعة وغالية جدا جدا جدا. بالأخص هون بولاية أنتاريو، مدينة تورنتو. بالأخص مدينة تورنتو أغلى مدينة في العالم من ناحية آجار البيوت أو شراء البيوت أو الأكل والشرب. إيه، بنرجع لموضوعنا. يعني غالية جدا، بس هو هي العالم اللي عم تحكيها. هلا هذا شيء سلبي. وقت العالم تحكي لك هذا الموضوع اللي أنا حكيته هلا، أنت بتفهمه سلبي. إيش بدي بكندا؟ ما راح أطلع كندا، إنه غالية، مصروف غالي. بس يا أخي الكريم، ما عم يحكوا لك قديش بتقبض. هل من المعقول دولة أنت عايش فيها، دولة مرفهة شعبها وعطيته كل حقوقه، شعبها يكون جوعان بندوراي أو خبزة أو خياراي مثل ما بقولوا؟ مستحيل. مثل ما المواد المعيشية غالية، اجرتك كمان غالية، يد العاملة غالية هون. يعني مثلا انا بشتغل، مثلا لنفرض هلا انا عم بشتغل ساعتي 27 دولار بالساعة. انا باليوم بشتغل 12 ساعة مثلا. يوميتي 300 350 دولار بتوقف. انا بحكي بصوت احمدي، ما عندي شيء مخبر. في عالم ما بتحكي لك ليش هذا عم تاخذ اجرته ولا شيء. انا بحكي عادي، عندي بصوت احمدي. الكل اخوتنا ومتابعينا ونتشرف فيهم. انا يا هل ترى بس عم حبيت اجيب لكم مثال. انا اليوم اذا عم بشتغل يوميتي 300 ل 350 دولار، انا كسائق شاحن. والاجور هون بكندا بشكل عام تتراوح بين ال 16 دولار يمكن انا مو انه اكثر شيء باخذ، لا،
بس انه سائقين الشحن، في سائقين تاخذ $30 بالساعه. نحن عم نحكي عن الموظفين طبعا، كمان ما يطلع لي حدا يقول لي انا بشتغل بالنهار 500 او 1000، الله يرزقك. بس نحن عم نحكي بشكل عام على اليد العامله اللي موظفه، يعني اللي بتاخذ راتب ثابت او ساعات ثابته. عم نحكي بتتراوح الاجور بين ال $16 وال $30 مثلا. يا هل ترى انت، انا اليوم عم بقبض قلت لكم باليوم مثلا $300، بستخسر انه روح اشتري خياره ب$2؟ اذا بتصير ب $20 بشتريها. اذا بتصير البندوراي ب$100 بشتريها. ليش؟ ما بهمني ليش؟ لانه اجرتي كثيره. يعني اليد العامله مثل ما المواد الغذائيه والمعيشه غاليه هون بكندا، كمان اليد العامله غاليه، اجره اليد العامله غاليه. هي شغله. انا عم بنتقد هالجماعه اللي عم بتقول تكلفه المعيشه بكندا غاليه. نعم غاليه، بس بنفس الوقت اليد العامله غاليه. طب اليوم اذا كلفه المعيشه غاليه بالنسبه للايجار والاكل والشرب، شلون انا سيارتي مثلا اقل واحد، اقل عائله عنده سياره حقها 60 70 الف دولار، شلون؟ كيف هذا اشترى سياره 60 70 الف دولار اذا كلفه المعيشه غاليه؟ اي شغله. كيف العالم عم تشتري بيوت؟ في عالم عم تشتري بيوت صار لها 6 7 سنين هون بكندا، هلا عم يشتروا بيوت. الله يرزقهم ويوفقهم. كيف هدول طيب لو كلفة المعيشة غالية؟ هذا دليل انه كمان يد العاملة عم يقبض غالي. بالنسبة يعني متى من جيت لهون على كندا ما فيك تقعد بلا شغل. هلا في عالم بتقول لك ما فيك تبرك بلا شغل بكندا لانه بتموت من الجوع. لا، ما بتموت من الجوع معلم. ما فيك تبرك بلا شغل هون بكندا لانه بتمل، لانه بتطق، لانه بتموت من البركه في البيت. ايه، قمت مثلا هون بيتي مثلا كبير، اول ما جيت على كندا فقت الصبح، طلعت قصيت الحشيش، عندي ماكينه جز حشيش، طلعت قصيت الحشيش، قلمت الشجرات، ظبطته، شطفت قدام باب البيت، غسلت السياره. ايه، وبعدها وبعدها بركت. ما ضل عندي لا شغله ولا عمله. ايش بدي اصير اعمل؟ بدي اصير اساعد العيله بالبيت. بجي لكنس لهم الارض بهاي الماكينه الهوفر. بابا اترك من ايدك، نحن بنكنس. لك يا بابا بدي اشتغل شغله الله يستركم. اترك. شو ايش بدك اعمل؟ تكنيس تاتك. بروح بوقف على المجرى بدي اجلي. بابا اترك من ايدك. بشتهي على اكله بدي اقوم اعملها اطبخها، بتعرفوا سائقين شاحن بحب كرشنا كثير. بدي لاعمل شغله تجي الماء. اترك، ايش بدك؟ انا بعمل لك هيك. بدك تعملها ما رايحين ناكلها. خلص روحوا اعملوها. طيب ايش بدي اعمل؟ بدي اطق. متت بلا شغل. لك صرت اتمنى انزل اشتغل ببلاش بس شي ما ابرك في البيت. يا ترى هذا حديثي اللي حكيت لكم اياه بدل انه العيشه غاليه بكندا؟ بالعكس. يوم اللي كنت قاعد بالبيت اول ما جيت على كندا كنت عم باخذ راتب من الدوله عم تعطيني راتب كل شهر لانه انا قاعد بالبيت بدون شغل. اولادي لهم راتب، عم يجيهم راتب. هذا دليل على انه ان اشتغلت وان ما اشتغلت بكندا ما بتقول على حالك متت من الجوع او المعيشه غاليه. قد ما كانت المعيشه غاليه، الدوله والحكومه
مو بس الدولة والحكومة، البلد كندا هي مهيئت لك معيشتك ومرفه. يعني بيتك ما بينقطع لا من لحمة ولا من فروج ولا من فواكه ولا من خضرة ولا من عصير ولا من شيء. ايش من طلبة نفسك بتلاقي عندك في البيت. ليش؟ لانه ان اشتغلت وما اشتغلت هذا هو اكلك وشربك. البلد هون والحكومة هي مهيئت لك كل هالشيء اوتوماتيكي دون ما تنزل تتعذب تبرم على الشغل. في عالم كثير من وقت اللي اجت على كندا لهلا ما تشتغل شيء، قاعده على حساب الحكومه. بس ما فينا نقول نحكي عليهم نقول هدول مصلحجيه مثلا ما بحبوا الشغل، لا. بس لانه هون اللي بيشتغل واللي ما بيشتغل نفس الشيء. شو الفرق؟ الفرق انه انا ما بحب اقعد بالبيت، هو بحب يقعد بالبيت مثلا، او هو عنده التزامات، او هو عنده شغل يلهيه عن القعده بالبيت. بالنسبه هي خلصنا من انه ان شاء الله تكون وصلتكم الفكره. عم بشرح لكم هي على طريقتي بقى، انتم ربي يسعدكم شلون كيف تفهموها. بالنسبه هي خلصنا بالنسبه للمعيشه. هلا بنيجي بالنسبه للمصاريف، مصاريف البيت. اليوم عندك ايجار بيت، ما في داعي اروح استاجر بيت ب 3000 وما في داعي استاجر بيت 500 دولار بالشهر. في بيت ب 500 دولار وفي بيت ب 3000 دولار بالشهر. انت وعائلتك، انت انت كيف كنت عايش في بلدك. ما معقول تكون كنت عايش في بلدك بغرفة وحدة تجي هون تستأجر لنفرض بيت طابقين فيه 10 غرف. اكيد بدك تجي تستاجر بيت مو غرفه واحده، مثلا غرفتين ثلاثه، يعني تترحرح. عرفت علي؟ بس مو تترحرح كثير تروح تاخذ لي بيت ابو 3000 دولار اجاره بالشهر. عرفت علي؟ يعني في بيت ب 1000، في بيت ب 1500، في بيت ب 2000. هون انت وقناعتك. وعلى فكره اذا بدك تاخذها بال 500 واذا بدك تاخذها بال 3000 ما بتنكسر. يعني حدا يقول لك انه بتنكسر، ما بتنكسر. لانه بلد مهيئ لك كل شيء، مهيئ لك عيشه ترفيه من جميعه. هون في عندك مصاريف مثلا كهرباء ومي وغاز وتليفون وصرف صحي، هدول بيجوك فاتوره وحده بالشهر بين ال 200 وال 400 دولار حسب كل عيله ومصروفها. حتى الغاز واصل لعندك على البيت بالبواري، مي سخنه، حتى كل شيء كهرباء 24 ساعه ما بتوقف. اذا قلنا يعني مثلا بيت ب 1500 دولار ايجاره وبتجيك عندك 200 دولار هدول اللي عديت لك اياهم هي 1700، وبتجيك 100 دولار انترنت هي 1800، وبتجيك غاز الحمامات مي السخنه شي 80 دولار، قول 100 دولار هي 1900. آه، شو كمان في؟ ايه بتجيك انشورانس السياره، تامين السياره كمان شي 200 دولار، قول 300 دولار، 200 قول 300 دولار، هي 2000 2100 دولار ايجار بيتك ومصروف بيتك ان كان ايجار شي 2000 دولار، وبدك مقابلهم 2000 دولار اكل وشرب هي 4000. اذا بركت على حساب الدولة صارت تعطيك راتب وانت عندك طفل او طفلين، اذا بركت على حساب الدولة بيجيك 1600 دولار مثلا إلك، 1300 دولار بالشهر إلك، وبيجي لمرتك 1300 دولار هي 2600، وبتجي للولد 500 600 دولار هي شيء 3 وشوي تقريبا، 3000 وشوي تقريبا
هي راتبك من الدولة. على هاللفة هي واقف لي عبوز المفرق أنا فيها، بتجيك 3000 3000 وشوي تقريبا. ايه فيك تعيش على قدهم. يعني عم نحكي طفل واحد، يعني هون بدل ما البيت تاخده ب 1500 دولار بالشهر، بيت شغلة 1000 دولار بالشهر بكفيك لأنه عندك طفل واحد. أما إذا عندك طفلين ثلاثة بدك قبل 1500 دولار، إذا عندك خمسة أو ست أولاد بدك قبل 3000 دولار إيجار. عرفت؟ يعني هون أنت بتنظم حياتك. يعني قلت لك معدل وسطي مصروفك بكندا، ايجار بيتك وسيارتك واكلك وشربك ما بيعدي ال 4000 دولار. هيقشوا اذا بدك فنجر، يعني تبطر. عرفت علي؟ هي اذا بدك تبطر. نعطيه طريق خليه يعدي هذا لانه مفرق ضيق لفه صعبه. يعني مصروف بكندا بين 3000 و 4000 دولار، يعني شيء حلو. إذا كنت عم تشتغل طبعا أحسن. إذا كنت عم تشتغل معدل وسطي راتبك بالشهر 3500 ل 8000 بيوصل راتبك بالشهر. حسب مصلحتك بقى هون بتلعب. بس أقل شيء إذا تشتغل بالساعة 17 18 دولار، راتبك بالشهر شيء 3000. إذا بتشتغل 27 28 دولار سائق شاحنة مثلا، راتبك بالشهر بيوصل 6 و7 حسب. هاي اللي بتفرق معك. عرفت علي؟ يعني عم بقول لك اذا ردت ما تشتغل شقد بيجيك مصاري هيك بلاش، واذا ردت تشتغل بتعيش احسن، تصير سمعتك عند الحكومة احسن. رحت تشتري بيت، اذا عم تشتغل البنك بيعطيك قرض. اما اذا ما عم تشتغل البنك ما بيعطيك قرض، بقول لك انت ما تشتغل. البنك ما بيعطيك قرض. بدك تروح تشتري سيارة ما بيبيعوك، لانه هون بيطلعوا على الكريدت تبعك، على سمعتك. ما تشتغل ما بيعطوك، تشتغل بيعطوك. في كتير مساعدات من الدولة بنحرم منها اللي ما بيشتغل، وبنفس الوقت اللي بيشتغل بيدفع للي ما بيشتغل. يوم التاكس، يوم التاكس الضرائب، وقت بندفع الضرائب اللي بيشتغل هو اللي بيدفع للضرائب، بس اللي ما بيشتغل هو بياخذ من الضرائب كل سنة أو كل شهر. هذا راتبه اللي عم يوصله من الضرائب، من ضرائب اللي عم يشتغل. فلذلك هون في تمييز مثل عنصرية. يقول لك هذا ما بيشتغل عم ياكل حقي، انا عم بشتغل، هذا ما عم يشتغل. وقت اللي بتجي عم نحكي على الكندية، بتجي كندي بقول لك انت ما عم تشتغل، بتلاقي جار وتشوف فيك ما بقى يحبك. ليش؟ لانه انت عم تاكل له حقه. هو عم يشتغل، عم يدفع لك، عم يدفع ضرائب، والضرائب عم تعطيك راتب شهري وانت ما عم تشتغل. ينزعجوا منه. فلذلك اللي ما بيشتغل بيكون مسموعياته بشعة هون بكندا.
بيقول لي في دورية قدام. فهذا حديثنا عن مصروف هون بكندا. إن شاء الله تكون وصلتكم الفكرة، واللي بحب يعرف شيء يكتب لنا بالتعليقات، و- ولا تنسونا من الدعم والاشتراك في القناة لتوصل لأكبر عدد ممكن. نيتنا طيبة وهدفنا صالح إن شاء الله وتعالى، آه، مساعدة أخوتنا وخواتنا. لو ما شرط إنه الله، في كتير متابعين بيتابعوني ما لهم غرض، يعني لا لهم هدف إنه يطلعوا على كندا، ولا لهم هدف إنه بس هيك إنه تستاهي بعض التعليقات الحلوة الجميلة مثل حكايتهم يكتب لي. واللي ما بعرف، أنا بحب أتفرج على فيديوهاتك، اسمع تحكي كلام منطق، ما بت انه صدق بالموضوع وكذا من هالحكي. الله يجزيك خير ويديمك لعائلتك ويوفقكم جميعا. تحياتي للجميع، ولا تنسونا بالدعم بالاشتراك والاعجاب. دمتم ودامت المحبة. اخوكم محمد نور. السلام عليكم.